السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس العزاز، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد، نتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد الحريشه كتجي في الفران وسهله وكتجي صراحه زوينه. اللي كنحتاجو هنا في المقادير: واحد الشبانيه ديال السميده كده رقيقه كما كتشوفوا معايا، شبانيه عامره. وعندي هنا كاس لاروب ديال العصير ديال الحامض، يعني جوج حامضات هنا انا عصرت وعطاوني هاد كاس لاروب. وعندي واحد ما غاديش نقولوا نص كاس، غنقولوا ربع كاس ديال الزيت، يعني ما كاملش نص كاس ديال الزيت المائده. وعندي هنا قشره ديال حامضه محكوكه، وديك الحامضانيت اللي عصرت حكيتها، خديت القشور ديالها فقط، هذيك القشره الصفراء، يعني ما نحاولوش نحكوا القشره البيضاء كتجي مره. وعندي هنا واحد 4 العواشق ديال السكر سنيده، السكر حبيبات غير ما يكونوش يعني ثاني معالق كبار، يعني 4 العواشق. وثاني السكر كيبقى وحده، يعني هو الحلاوه اللي كيبغي. وعندي هنا مليحه، وعندي واحد شويه ديال الخميره العجينه كيف ما كتشوفوا معايا، نقولوا معلقه صغيره ديال الخميره ديال العجينه. وعندي هنا واحد ساشي ديال الخميره ديال 800 غرام. بسم الله. اول حاجه غنديرها كنهز هذيك السميده نديرها في هذا البول. بسم الله. كنزيد عليها الملحه، واكيد كنزيد عليها هذيك طش ديال الخميره، وكنزيد عليها السكر ما كنزيدوش كامل. ونسيت قلت لكم الماء، غنخليها شويه السكر، غنزيد عليها الخميره. سمحوا لي نزيد الماء. هنا بالنسبه للماء فقط كنحيدو منه يعني البروده، ماشي دافي بزاف. غنهز واحد شويه نديرو على هذاك الخميره والسكر باش نذوبوا الخميره. انا غنخلي الخميره تذوب، كنزيد هذيك القشور ديال الحامض. وهنا انا غنزيد الزيت، يعني نخلط بعد هاد السميده مع السكر والخميره. انا هنا غنستعمل اليد ديالي، ما بغيتش نستعمل ممكن نستعمل غير الطراد ديال اليد. انا هنا غنخلط بيدي، كنهز هذاك الزيت كنديرو، غنحاولوا نخلطوا هكا غير فقط بصبعنا كيف العاده، يعني غنحاولوا غير نديروا ليها بصبعنا حتى كنشوف هذاك الزيت كامل غنشاز تخلطات فيها. يعني بالنسبه للماء انا غندير الماء على حسب القياس، يعني ما عنديش الماء عبار. هنا غنزيد هذيك الخميره وديك شويه ديال السكر اللي بقى، وغنضيف هذاك كاس لاروب ديال الحامض ديال العصير ديال الحامض وغنخلطوه، وغنبقى نزيد الماء. بالنسبه للماء كيف قلت لكم على حسب الخليط، يعني غنزيد الماء وغنخلطها حتى نحصل على الخليط اللي بغيت. فقط كنخلط انا غير بصبع يدي كيف ما كتشوفوا معايا. هنا راه غنزيد الماء، يعني هي كتجي شويه جاريه ولكن ما تخافوش، يعني الا شفتوها جاريه معكم حيت السميده راه كتشرب. هنا كتشوفوا الخليط ديالي، غنزيدو شويه الماء، غنخلطها مزيان هكا بصبع يديا. كيف كتشوفوا معايا كيفاش كتجي، يعني كتجي شويه جاريه. غنخليها دابا على الجانب. هنا انا خديت هذا المول، هو فاش غنديرها خديت شويه الزبده غندهنها به، غنحاولوا ندهنوا مزيان بالزبده باش ما تلصقش لينا ديك الحرشه ديالنا. غنحاول ندهنوا مزيان.
وهنا بعد ما دهنتو بالزبده انا غنرشو بشويه السميده، يعني ديما غنبقاو في السميده. غناخد شويه السميده ونرشو بها. وهنا بعد ما رشيت المول ديالي كيف ما كتشوفوا معايا بالسميده، يعني دهنتو بالزبده ورشيتو بالسميده، والخليط كيف كتشوفوا معايا راه بدا كيتجمع. غنديرو في المول، غنخلطو شويه وغنديرو في المول، يعني راه بدا كيتجمع الخليط، ما بقاش جاري كيف كان. وهنا راني شعلت الفران، يعني السميده كيف كتعرفوا راه ضايه كتجمع كتشرب، ما كتبقاش هكاك، واخا ديرها شويه سائله راه كتجمع. هنا غنحاول نقاد هذا الخليط وغنخليه واحد مده ديال واحد 5 دقائق. غنخليها هكا على برا بما شفتو تجمع مزيان، شربات السميده. عاد غادي نديرو في الفران. هنا الفران راه شالتو، يعني دابا غنخليها مده ديال واحد 5 دقائق هكا، ما غنغطيها ما والو، غنخليها 5 دقائق ومن بعد ان شاء الله ندخلها للفران. وهنا بالنسبه للسيرو اللي غنسقيو بها هذيك الحريشه، كنحتاجو واحد 3 المعالق ديال السكر حبيبات، وعندي هنا واحد الطريف ديال القرفه يعني قرفه عود، وعندي الحامض مقطع هكا دوار صغار، وعندي واحد كاس ديال الماء اما عادي بارد كاس كبير، ونديرو في كاسرونه هكا. يعني الطريقه راه سهله كلشي كيعرفها اكيد. هنا راه عندي غير نص حامضه اللي دايره انا هكا قطعتها دوار، غنديرها حتى هي، وغندير 3 المعالق ديال السكر مع قرفه عود. صدقوني كيجي يعني كتجي زوينه. كنزيدو نعطيوها التنسيمه ديال القرفه. صافي دابا غادي نخليه على النار باش نيت يلاه يوجد ليا السيرو ديالي باش يكون يعني باش يبرد، باش منين نخرجوا الحشا من الفران ان شاء الله نسقيوها نيشان، يعني ما نخليوهاش تبرد باش تشرب لينا. دابا غنردو على النار وغنستمر هكا في التحريك مره نحركو حتى نشوف اللون ديالو تغير. لقات فيها ديك القرفه، نسمه ديال القرفه وكذلك الحامض، وان شاء الله نرجع معكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحشا ديالنا. كيف ما كتشوفوا بعد ما كتخرج من الفران الصراحه كتجي زوينه. بعد ما سقيتها بهذاك السيرو اللي كنت وجدت معكم، يعني خليته تغلى مزيان وصفيته، وخديت هذوك الطريفات ديال الحامض زدت عليهم شويه ديال السكر واستعسلتهم، هما اللي درت هكا يعني برزوقتها وزوقتها بشويه ديال الكوك كيف ما كتشوفوا معايا. غير خرجتها من الفران وهي مازال سخونه، كبيت عليها هذاك السيرو اللي وجدت معكم وزوقتها بالكوك كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى يا ربي تعجبكم. والصراحه راه كتجي يعني رطبه كيف ما كتشوفوا معايا، كتجي هشيشه يعني ماشي قاصحه ولا بالعكس، كتجي هشيشه. ومع كيف كتعرفوا يعني الحامض كيفاش كتجي من الداخل. الصراحه ما بغيتش نقطعها دابا حيت مازال يعني سخونه. وكنتمنى يا ربي تعجبكم، واكيد الا عجبتكم ما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينه ولا لايك ديالكم، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.